اذا حركة غير عادية هنايا في بني درار اللي كتعرف يعني الطريق اللي كتدخلوا منه الجالية المغربية المقيمه بخارج. بطبيعة الحال مجموعة ديال المحلات ديال الشواء ديال الاكل. اذا كما كتشوفوا معنا مجموعة ديال السيارات اللي جاية من مدينة السعيديه، كلشي هربان من الحرارة. كتشوفوا الدخان ديال الكولات. مدينة صغيرة، مدينة حدوديه كتواجد في اقليم وجده بطبيعة الحال. كانت معروفة بالتهريب المعيشي، واليوم اصيبت بسكته قلبية، سكته اقتصادية بطبيعة الحال. يعني كما كنشوف.